السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة القصيدة بعنوان نسيم المنفوخ، أنا بتكلم فيها عن السجاير، توضيح عشان محدش يفهمنا غلط. تمام، القصيدة بتقول: جسمها المنفوخ تحتار فيه الوسوخ، اتلخبطت فيه الحروف، هتكلم عنك النهاردة خلاص مفيش كسوف، لازم أعترف لك إني في حبك خروف، أنت أصلا كئيبة، ما ورتنيش من المقطم غير الدقيقة، وعاملة نفسك بريئة، انت اصل كل حريقة، في كل مصيبة كنتي اصيلة، كنت جنبي تزودي ومسكتي وهمي، وزي كل البنات بتحبي اغلى الحاجات، بتحبي زيهم الماس، بس مش اي ماس، بتحبي الماس اللي يكهرب الناس وبتحرقي من غير احساس، عشان الشوك اللي في الورد بحب الورد، وانت شوك من غير ورد، واذيتك ملهاش حد ولا ليها رد، اذيتك مش ليا لوحدي، ده لكل اللي قاعد عندي، ريحتك من ريحتك ما شمتهاش يا بختك، أسوأ من التوب اللي ما شمهاش مرحوم، بحسد كل مسكوم، سكوت انت زي العنكبوت، بتشديني ليكي بخيوط، وبعد ما نسهر مع بعض بموت، خليتي بيتي زي بيتك أوهن البيوت، ليه بحبك؟ مين قال إني بحبك أو إني حبيتك؟ أنا كنت زهقان، قلت أتعرف على أي واحدة، أي واحدة والسلام، لقيتك وسط شلة فاسدة، ما سألتكيش ايه وداكي هناك، لو كنت طاهرة وبنت اطهار ليه بشوفك في صالات القمار وفي بيت الخمار، صرفت عليك فلوس الجنيه والدولار والجزا الدمار، انا كنت حمار، قلتها ليلة وتعدي، كنت مخنوق منك الاول، بس قلت اتحمل مش عارف اخد نفس، النفس اتحبس وكأني عبد في قفص، ومن شفايفه اتقرص، اذكر قبلاتك الكبرى تؤلمني كأني اقبل الكبرى، تؤلمني شفتي فأقبلك الأخرى، سيبوني قبلتك بالسعالي، وأبادر بالمضمضة والاغتسالي، تقتربين بأنفاسك الحارة من شفتي، ورائحتك تسكن أنفي وأنف من بحذائي، فأقضي معك بعض وقتي، ثم أرميك تحت قدمي ساحقا إياك بحذائي، كل يوم شريكي، بعد نصيبي لشريكي، أنت ناري وحريقي، جسمك النار صديقي، بكرهك وانت بعيد عني، وبكرهك اكتر وانت بين شفايفي، انت موتي وحتفي، ولفتك البيضة كفني، ايوه كنت بستعر منك، بستعر من اسمك، وبخبي حاجاتك وعلبتك، بستعر منك قدام ابويا واخواتي، وبخبي علبتك جوه حاجاتي، ايه لازمتك ليا، وليه بتحمل تقلك عليا، فاكره نفسك جرفطه بتخنق بس بتجيب الاحترام، ما تزوديش في الكلام، ده انت مشناها وحكم بالاعدام. عمر سليم، قصيدة عن السجاير.